السلام عليكم ورحمة الله. حياكم الله في فيديو جديد. هو شوربة الخضار الصحية بالدجاج. شوربة مميزة لذيذة جدا ومفيدة جدا في فصل الشتاء، وهي بالفعل زي ما سميناها شوربة العافية، تعجبكم إن شاء الله وتنال رضاكم. بنحتاج شوية من الخضار المتنوعة حسب ما متوفر عندكم، والبهارات كتبتها لكم. بنحتاج كميات بسيطة فقط. بنحتاج كذلك صدور الدجاج المقطعة إلى مكعبات. بسم الله نبدأ. بنفرم البصل فرم ناعم علشان ما يكونلوش أثر داخل الشوربة. بنقطع الخضار كلها بشكل مربعات. البطاط في البداية، ثم الجزر بنفس الحجم تقريبا، وأخيرا الكوسة. في البداية بعمل شوية فقط من الزيت النباتي، وأحمي الزيت على نار متوسطة، وأضيف البصل وأحمسه شوية. أول ما يشقر لون البصل بضيف قطع الدجاج المغسولة جيدا. أشوحها شوية فقط لتأخذ اللون، ثم أقلبها مرة أخرى وأضيف لها عود من القرفة لأنه يعطينا نكهة طيبة للشوربة، ممكن تستغني عنه. الآن بنضيف شوية من البصل الأخضر المفروم لأنه يعطي طعم خرافي للشوربة. أقلبه مع الدجاج علشان يتشرب الدجاج نكهة البصل. 5 دقائق فقط، وأقلب. أول نوع من الخضار بضيفه هو الجزر لأنه يحتاج وقت أطول في الاستواء. أتركه فقط 5 دقائق حتى يذبل قليل، وأضيف البطاطس كذلك 5 دقائق، ثم أقلبهم وأضيف الكوسة. الآن أضيف عصير الطماطم، عصير حبة طماطم فقط، وأقلب. فلفل حار لمن يرغب، نكهة فقط. أتركهم حتى يذبلوا برضو 5 دقائق، ثم أضيف البهارات المتنوعة والملح. بضيف حوالي 1.5 كوب من الماء المغلي، لازم يكون الماء مغلي علشان تضبط معك الشوربة. الآن بتركها على نار هادئة حوالي 40 دقيقة لتستوي. بعد ما قربت على الاستواء تقريبا، أضفت، وهذا اختياري، عيدان من المكرونة، ممكن تضيفيها وممكن لا، وتزيدي شوية من الماء علشان تستوي المكرونة. المكرونة طبعا بتعطي قوام حلو للشوربة وطعم كمان. الآن تقريبا أخذت الوقت كامل، واستوت الخضار واستوت كذلك المعكرونة، وأصبحت جاهزة للتقديم. أطفي عليها وأقدمها. طبعا هذه الشوربة لذيذة جدا جدا ومتميزة حتى لجميع أمراض الشتاء. إذا كان مزكمين أو عندكم حمى أو شيء، أو ما تقدروش تاكلوا يعني من المأكولات الأخرى، فالشوربة هي أنسب وجبة في فصل الشتاء وتدفي. أتمنى تجربوا طريقتي في عمل الشوربة وتكتبوا لي رأيكم في التعليقات. ممكن تزينوها بالبصل الأخضر والكزبرة، أو تتركوها بدون تزيين حسب ما تحبوا.
هذا كان فيديو اليوم، وأتمنى تكون وصفتي نالت رضاكم واستحسانكم، وأتمنى تدعمونا بلايك واشتراك في القناة، وإلى اللقاء في فيديوهات قادمة، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته، في أمان الله.